سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهنا غادي نشارك معكم تشيز كيك. عندنا 200 غرام ديال البسكوي، يكون بسكوي بدون نكهه عادي. ودابا هنا ذوبنا 100 غرام ديال الزبده، غنزيدو عليه ونخلطو. هنا من بعد ما خلطنا الزبده والبسكوي مزيان، غادي نخويوه في قالب ديال الكيك ونبقاو نسرحو فيه بالعاشق. وهنا بعد ما سرحنا البسكوي غادي ندخلوه يبرد شي 15 دقيقه. وهنا عندنا اوراق ديال الجيلاتين تقريبا شي 10 غرام، غنخويو عليهم ما بارد حتى ينزلوا. ودابا غادي ناخدو كريمه سائله خاصه بالحلويات وغادي نضربوها حتى تطلع.
ودابا غادي ناخدو جوج دانونات ديال النكهه ديال الحامض، وغادي ناخدو الفرماج ديال فيلادلفيا 200 غرام ولا اي واحد كان موجود عندكم، وغادي ناخدو نص كاس ديال السكر سنيده. غادي نخلطو كلشي. ودابا من بعد ما خلطنا الخليط ديال دانون وفيلادلفيا غادي نزيدو عليهم الكريمه اللي خلطنا قبيله. ودابا غادي نخلطو مزيان هاد الكريمه بجوج. وهنا عندنا عصير ديال الحامضه، زدنا عليه داك الجيلاتي اللي درنا قبيله في الماء، غادي نصفيهم من الماء مزيان عاد باش نديروه في الحامض ونخليوه يذوب فوق البوطه. ودابا من بعد ما داب لينا الجيلاتين مع الحامض غادي ناخدو نخويو على الكريمه ونخلطوها. يعني خلطت الكريمه مزيان وخويت على البسكوي ودخلتهم الثلاجه يبردوا تقريبا 2 سوايع. ودابا عندي نص كاس ديال الحامض ونص كاس ديال عصير الليمون و70 غرام سكر سنيده و15 غرام مايزينا، وغادي نديرهم فوق البوطه حتى حسب الخليط بدا كيعقد صافي نطفي البوطه. هذه هي الكريمه خليتها بردات تقريبا شي ساعتين بحال ما هكاك. عاد بزت فوقها هذا العصير ديال الحامض وديال الليمون وغادي ندخلها عاوتاني تبرد شي ساعه ولا ساعه ونص.
وهذا هو التشيز كيك ديالنا ملي كيبرد. ما تنسوش ديروا لي ابوني وجيم وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وباي باي.